أنا اسمي هيفاء محمد من الدهوك. تقريبا هاي 10 سنوات أسوق هاي السيارات كبير. طبعا بالأول كان صعب على كأني امرأة أسوق هاي السيارات، بس أحب شيء جديد، أحب السيارات كبار، وإحنا معروفين يعني النسوان بس يسوقون سيارات صغار، بس أحب شيء مختلف. أحب السفر بهاي السيارات كبار. بالأول فعلا كان صعب علي لأن كان كبيرة، فعلا كنت عرفت أسوقها بس خفت عليها لأنها كبيرة وأول مرة أسوقها. كان عندنا سفر، يعني نسافر بهاي التريلات. بالأول طلعنا على خارج الكردستان، مثلا جنوب العراق رحنا بها. فعلا بالأول كان رهيبة، بس بوعت أني قدرت عليها. فعلا كان صعب بالأول، بس وقت ما سافرت وكل يوم تخيمت في مكان كان شيء حلو طبعا. أنا دائما كنت نطلع ويا الجروبات، تقريبا 15 سيارات نطلع ويا الجروبات مال شباب الكردستان، وهذا يشعرني بالأمان. بس مرة من المرات جاني يعني حملة لازم أنا بوحدي أطلع، هذا كان يخوف وكان صعب كثير، بس أنا أحب الأكتيف. طلعت بوحدي وطلعت لجنوب العراق. فعلا كان صعب بس حبيت الاكتيف وأنا قلت لازم أجربها. ولغير هذا هاي السيارات كبيرة. أنا مدربة، تقريبا هاي 6 سنوات أشتغل كمدربة بدهوك، أدرب النسوان الدهوك بناتها، مو بس بالدهوك، يجاني بكل منطقة. وشقد فرحانة يعني أشوف البنات أنا دربتهم بالشارع يسوقون السيارات، ولهذا يعني يحبوني كأني مدربة شاطرة. الدهوك كله يعرفون الهيفاء ويعرفون يعني قصة مالك.